और दूसरी बात यह है कि जो लोग चूंकि हम इस महफिल में बाकायदा इसीलिए आए कि यहाँ जो कुछ पढ़ा जाएगा उसको सुनेंगे, तो अब हम पर ये लाजिम है कि हम इसको तवज्जो से सुने। तो जनाब कारी रब नवाज साहब अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.
بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع والسماء وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها والنخل ذات الأكمام والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام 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 والنخل ذات الأكمام
والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي صدق الله العظيم. माशाअल्लाह बहुत ही खूबसूरत अंदाज में अल्लाह तबारक व तआला के कलाम पाक हम सुना रहे थे जनाब कारी रब नवाज साहब। उलमा फरमाते हैं कि अगर रब से ये चाहते हो हमारे